السلام عليكم. اليوم في مطبخ ام وليد ان شاء الله راح ندير لكم كيكة الشوكولا. يعني نغتنم الفرصة، ولادنا راهم في الامتحانات، نجهز لهم هذا النوع تاع الكيكات، يحبوا الشوكولا بزاف. هاد الكيكه يعني مميزة، عندها ذوق روعه حتى في طريقه التحضير تاعها. واش راح نحتاجو؟ اول حاجة شعلت الفرن تاعي ما بين 170 180 درجه يسخن، وحكمت un moule درت له الزيت وغبرته بالفرينه. هذه اول حاجة دائما نستعملوها في الكيكات. بالنسبة للمقادير راح نحتاجو 3 بيضات، كاس تاع السكر، كاس دائما اللي في 240 مليلتر، كاس تاع الزيت، كاس تاع الماء، نص كاس تاع الكاكاو. دائما نخيروا الكاكاو البني اللي يكون ريحته طيبة، يعني نشرو تاع الميزان ماشي تاع العلب. راح نحتاجو زوج كيسان تاع الفرينة، زوج خميره الحلوة. اول حاجة نبداو بها هي نحكمو كسرونه. واش نديرو؟ نديرو السكر، الزيت، اذا والماء والكاكاو تاعنا، ونديرو الكسرونه تاعنا فوق النار ونبقاو نخلطو. اذا هنا راني حطيت الكسرونه تاعي فوق النار ونبقى نخلط حتى يذوب لنا السكر. هنا كما رانا نشوفو نبقاو نحركو، نحسو ان الخليط ولا ثقيل شوية ومازال ما غلاش. يعني الغليه الاولى كما رانا نشوفو، تبعوني مليح، لازم تبعوا مليح المراحل باش تنجح لكم هذه الكيكه. نخلو الكسرونه تاعنا تغلي كما رانا نشوفو. اذا الغليه الاولى يعني غير يبدا يطلع، يعني هذا الخليط يفور شوية، يعني غير يبدا يطلع نطفي عليه. هنا رانا نشوفو بدا يدير لنا الفقاعات، غير يبدا يدير فقاعات نطفو عليه. اذا ها هو الخليط تاعنا، قلت لكم غير يبدا يغلي نطفو عليه. واش ندير؟ نقصو منه كاس، هذا الخليط نقصو منه كاس. بسم الله. ونخلوه على جهة، هذا نخلوه للتزيين. هذا الخليط اللي بقى لنا واش نديرو له؟ نديرو له زوج كيسان تاع الفرينة ضربه واحدة، يعني كيكون الخليط سخون هكذاك سخون ندير عليه الفرينة. كما قلت لكم هاد الكيكه تبعوها مليح لانه هادو هما اسرار النجاح تاعها. نخلطو مليح، راح يجينا الخليط شوية ثقيل كما رانا نشوفو. نخلطوه مليح. من بعد واش نبدا ندير؟ نبدا نزيد في البيض بالحبه. بسم الله. ونخلط حتى ندخل فيه هذاك الخليط مليح، يعني كانه رانا نخدمو في une pâte à choux. على هذا قلت لكم تجي بزاف بنينه هذه الكيكه وتجي خفيفة. اذا راح نزيد البيضة الثانية والثالثة ونخلطو مليح. نديرو بالحبه وندخلوها. بهذه الطريقة كيما la pâte à choux. في الاول تجينا شوية واعرة، لكن غير يبدا يدخل البيض في العجينة راح تجينا العملية سهلة. اللي تحب هنا تستعمل ال batteur بطبيعة الحال، تقدروا تستعملوا un batteur عادي. اذا هنا نزيد الحبة الثالثة ونخلط مليح. اذا هنا ها هو الخليط تاعنا بعد ما كملت كامل البيض تاعنا، هو كيفاش يجي. واش ندير الان؟ ندير 2 كيس تاع خميره الحلوة. من الاحسن ان نغربلوهم، خاطر يجوا فيهم هذوك الحبيبات ما يذوبوش، راح يخسرنا كامل البنه تاع الكيكه تاعنا. يعني تبعوني مليح في هذه المرحلة، لازم الخميره نخلوها في الاخير كامل. اذا ندخلها مليح. اذا ها هي دخلت. نحكم ال moule تاعي، ومن اسرار نجاح هذه الكيكه نطلع الكسرونه تاعي ونفرغوا الخليط غير بالعقل، يعني نطلعوه للفوق ونفرغوه هكذا باش يدخلها الهواء. يعني واش هذا يعني الفائدة تاع هذه العملية، ان ندخلوا الهواء للكيكه تاعنا. وندخلها طيب على 180 درجه حتى نشوفها نشفت. يعني كي ندخلو موس ولا un cure-dent يخرج ناشف، في هذيك الساعة نحوها ونكملوا الوصفة تاعنا. اذا ها هي الكيكه، نسدموها مليح وندخلها لل four طيب. هاي الكيكه تاعنا بعد ما طابت هدا ونخرجتها، يعني راهي سخونة. واش ندير؟ يعني كي تدخلو ويخرج ناشف يعني راهي واجدة. هنا كما رانا نشوفوها يعني تحسي بها بلي طابت. شوف واش يجي الشكل تاعها من الفوق، يعني يجي شوية رطب. واش ندير؟ نثقبها كامل مليح وهي سخونة، يعني هدا ونخرجتها من الكوشة، نثقبوها مليح، ما نحيهاش من ال moule تاعها، نخليها في le moule. اذا نثقبوها très bien، وندير حوالي نص الكاس تاع هذاك الخليط اللي خليته. كما قلت لكم حنا خلينا كاس، انا راح ندير نص كاس فقط. شو هذاك الخليط يعني كل ما يبرد راح يتقال لنا. اذا نديرو على الكيكه تاعنا تشرب مليح، من بعد نزيد لها النص الثاني، يعني هذه باه تشربها مليح، والاخر نزيدوه باش نزينو به. اذا نخليها تشرب ونعاود نرجع لكم من بعد ان شاء الله بعد ما تبرد. اذا هنا بعد ما بردت لي الكيكه تاعنا، شربت شوية هذيك الكريمة، نحيتها من السنيوه تاعها. نكمل هذاك النص اللي بقى لي تاع la sauce، يعني كل ما يبرد راح يتقال لنا. يعني احنا نحبوا هاد الكيكات السهلين، يعني منها فيها يعني هاد ال glaçage هذا، يعني ماشي نخدمو glaçage وحده والكيكه وحدها. اذا نكملو كامل، والتزيين دائما كما نقول لكم يبقى اختياري، يعني على حساب واش عندك في الدار. تقدري تخليها بالشوكولا عادي، يعني ما ديري لها حتى تزيين. انا واش راح ندير لها؟ شوفوا كي تخلوه يبرد مليح باش تزيدوا deuxième couche راح تجي يعني brillante، تجي يعني تجي تبريي. انا باش راح نزينها بشوية تاع حلوة الترك اللي هي الحلوة الشامية هكذا باش ياكلوها يعني ولادنا كما قلت لكم، خصيصا الامتحانات يعني راح يصيبوا فيها منفعه. اذا نشبعها، نكمل نشبعها. اذا هي الكيكه تاعي بعد ما كملتها زينتها بحلوه الترك اللي هي الشامية امامكم. راح نقسمها امامكم يعني باش تشوفوها كيفاش تجينا، يعني من الداخل كيفاش جاية هاد الكيكه هادي. بسم الله، ما قلت لكم تجي خفيفة تجي بنينه. المهم تبعوا المراحل جيدا. اذا ها هي الكيكه تاعنا، شوفوها كيفاش تجي، والله غير تجي روعه، وحتى ريحتها يعني بلا ما نحكي لكم ريحتها ما شاء الله. نتمنى انها نالت اعجابكم، تجربوها ورجعوا لي بالخبر. وإلا عجبتكم الوصفة تاع اليوم ما عليكم غير ديروا j'aime la vidéo، تشاركوا في القناة حتى يصلكم الجديد، والى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة، والى اللقاء.